غسلت ايدي بعد من الدشاديش، لان طلعت مراجل بس بالاعلام. شنو اللي حصلته اني من التصاريح؟ السوالف ما تفك مني الظلام. بلاد العرب ضاعت والعرب صار امرها بين عجمي وبين حاخام. على ياه الشوارب ما ترف ليش يلف الشارب من الحرة تنظام. واني بكل بلد عايف لنسوان الميت من علات الصياح انقام. شسواني بعقل تبني لي ابراج وفوق اطفالي ما يتخر الخيام. صيانيكم عليها تنام بعران وجهال الجوع تبكي تدوخ وتنام. محمد وين عنكم؟ خل يجي يشوف القبل اصنام وقعوا وصاروا اصنام. وين اخلاقكم عن ذيك الاخلاق؟ عمر ما ينام كان وجاي ايتام. علي ما عاف خيبر بيد اليهود حتى يوافقوا له يضخ نفط خام. يغثني من العرب ماضيهم الراح، كبار القوم كانوا هسه خدام.